خادمك ابو يقول بعد ان اكتشفت اللسان متسلط على الضمير، والضمير لا شيء واللسان عار. لسانهم لسانهم طال، وقلت ما مش ضمير وما احكي الوادم ضماير مالها. قدرتهم مستحيت من الذراع، قدرتهم مستحيت من الذراع، وصدر ما كفى وعدت تفصالها. وقلت بلكت عارهم جو الذيال وما تراهمنا الخزي بذيالها. المشكلة يحجون بس ما يستحون، المشكلة الوادم رخية حبالها. أتاهل أتاهل والنفس ياكل بريت عليك، واتخوصر كذب لو شامتك شفته. عرق قصتي حكى وانبهت لون العين، وصورة قطع وجهك ريجي عاصرته. نخيت عليك واحد ترس راس حسين مهندم، واتكت شارته بقصته. ألف خيعون ابن مالك على العباس، وين القال صاحب ينحلف بخته. ألف ألف خيعون ابن مالك على العباس، وين القال صاحب ينحلف بخته. جعلتها مسكا.